بال Z domain او بال pulse transfer function في عندنا اربع طرق حتى نفحص ال stability. اول طريقه اللي هي ابسط طريقه اللي احنا عمليا طبقناها قبل هيك، باخذ ال denominator تبع ال transfer function، بس بدها تكون النهائيه، ال transfer function النهائيه. يعني اذا ال system closed loop بدي اطلع ال transfer function النهائيه. يعني لو عندي G of Z بدي احول G of Z على 1 زائد G of Z اذا كان closed loop. هلا بدكم تنتبهوا من شغله، انتم احيانا بتلخبطوا. اذا اعطيتك هاي نهائية خالصة مسكره وقلت لك هاي ال transfer function النهائية، خلص ما بترد بتحطها وبتسكر ال loop. واضح؟ يعني اذا قلت لك ال open loop transfer function هي G of Z، افحص stability لل closed loop transfer function، شو بتعمل؟ بتحول بتاخذ G of Z على 1 زائد G of Z، وبتصير ال roots هي تبعت هاي. وطبعا اذا عندي K هون، هاي بدي انتبه انه ال K بتدخل هون معي. لكن اذا جيت قلت هذا ال system هو ال system النهائي، هذا ال system افحص لي هذا ال system، يعني جيت اعطيتك system زي هيك سميه F of Z، وقلت لك افحص ال stability تبعت هذا ال system، ما قلت شيء انك تسكر ال loop. انتوا لخبطتوا فيها، هاي تلخبطتوا فيها بالامتحان الاول. ماشي، بدكم تميزوا بين شغلتين. اذا بعطيك system نهائي جاهز زي هيك، بقول لك هذا ال system افحص لي ال stability تبعته، اذا شو بعمل؟ باخذ هاي transfer function بلاقي poles تبعتها. لكن اذا اجيت قلت ال F of Z هي ال open loop transfer function، راح احطها closed loop، افحص ال stability تبعت ال closed loop system، شو بتعمل؟ ماشي، واضح؟ حسب بدك تفهم السؤال، تفهم شو اللي بيحكيه السؤال. ممكن السؤال يعطيك هاي جاهزة نهائية منتهية خالصة، هي النهائية، ال transfer function نهائية. او ممكن اقول لك هي ال open loop transfer function راح احطها in unity closed loop feedback، لاقي stability. ماشي، واضح هذا اللي خلينا ناخذ مثالين عنه. ناخذ مثال الاول، في عندنا مثال في الكتاب اظن انه 8. هذا اظن انه 8 6. طيب ناخذ هذا ال system. شوفوا هلا السؤال، هلا هذا ال system هي open loop transfer function، G of Z يساوي 2 1 minus e to the minus 2t على z minus e to the minus 2t. هلا شوف السؤال، هذا هو ال open loop function ل system راح احطه في unity closed loop feedback، يعني راح اخذ هاي G of Z واحطها الان في closed loop. هلا افحص stability تبعت ال closed loop system. هي السؤال واضح والكلام واضح، اذا شو بدي اعمل؟ G of Z بدي احطها، لازم بصير عندي هلا سميها F of Z اذا بدك، هي closed loop بتساوي G of Z على 1 زائد G of Z. هلا قبل ما اكمل، وين صارت ال poles تبعت F of Z؟ وين بلاقيها؟ هي هاي ال characteristic equation. ال characteristic equation هي لما باخذ ال denominator تبع ال final system وبساويه ب zero. اذا 1 زائد G of Z بتساوي zero، هاي بنسميها characteristic equation. وانا لما بساويها عم ب zero، ايش السؤال اللي عم بساله؟ كاني ايش بسال بقول؟ ايش قيمة Z اللي بتخلي هذا يساوي zero، وبالتالي بيساوي كل ال quantity هاي تساوي infinity، معناها هذول هم ايش؟ ال values تبعت Z هم ال poles. اذا انا عمالي بفتش على ال poles تبعت ال system هذا. اذا خلينا نكمل، ناخذ اذا ال transfer function هاي، هي ال transfer function راح احطها G of Z على 1 زائد G of Z. اذا راح تصير عندي G of Z على 1 زائد G of Z، احنا ما حطيناش هذا الضرب. G of Z على 1 زائد G of Z بدها تساوي، او لا خلص رح اخذ انا مباشرة 1 زائد G of Z واساويها ب zero. اذا 1 زائد G of Z تساوي 1 زائد 2 1 minus e to the minus 2t على z minus e to the minus 2t، مظبوط؟ وهاي لل poles رح تساوي zero. هلا اذا بضرب الطرفين بهذا اللي في ال المقام، شو بصير عندي؟ بصير عندي محل الواحد z minus e to the minus 2 t، هاي مضروبة في الواحد، زائد 2 في 1 2 ناقص 2 2 t تساوي 0. هلا انا عشان اتوخى الدقة احيانا شو بعمل؟ بحط هون انه هاي مش صحيحه لكل ال values تبع z، هاي صحيحه بس لل poles. اذا عندي z p اللي هو pole واحد في الحالة هاي بيساوي ناقص 2 e to the minus 2 t وناقص 1 e to the minus 2 t بعطيني ناقص 3. 3. بروح على الجهة الثانية بصير e to the minus 2 t زائد 2 بتصير ناقص 2. اذا for stability بده يكون عندي z p اقل من واحد. هلا بدكم تنتبهوا احيانا هذا ممكن يكون complex. احنا الحالات معظم الحالات اللي حليناها كانت real، بس هذا ممكن يكون complex، ها بدكم تنتبهوا هاي الشيء. هلا بالحالة هاي هون عندي مش رح يطلع complex، رح يطلع عندي real value. فعندي رح يصير z p بده يكون اقل من واحد واكثر من ناقص واحد. متذكرين ليش z ممكن يكون complex؟ متذكرين المرة الماضية لما حطينا ال unit circle وجينا لقينا ال value تبع z وجدناهم هون، مضبوط؟ اذا z مش دائما real، بكون real بس لما يكون على هذا الخط من هون. اذا z p اقل من واحد واكثر من ناقص واحد. ناخذ اول شيء القيمة هاي اللي هي 3 e to the minus 2 t. يعني انا بسال السؤال ايش قيمة t اللي بتخلي ال system هذا stable او ال range of values of t. رح اخذ اول شيء الحالة المفيدة اكثر اللي هي هاي الحالة. ناقص 2 من هون شو بتصير؟ زائد 2 ناقص 1 بصير عندي زائد 1 3 e to the minus 2 t. بعدين عندي 1 على 3 بتصير e to the minus 2 t اكبر من 1 على 3. كيف بدي اكمل الان؟ ln. ln. ناخذ ln الطرفين، لما باخذ ln e to the minus 2 t اكبر من ln 1 على 3، ln 1 على 3 ايش لازم يطلع؟ السالب. اشارة negative. اذا راح ينزل عندي هذا هون، راح يصير عندي minus 2 t اكبر قديش ln 1 على 3؟ Minus 1.09. 1.09 minus 1.09. هلا هون نقطة مهمة، كيف بكمل الآن؟ ايش لازم أعمل؟ لما بضرب minus شو بصير؟ بعكس ال inequality. إذا بصير عندي هلا 2 t بدها تكون أقل من 1.09، إذا t بدها تكون أقل من تقريبا 0.55. وإيش هاي وحدتها؟ second. إيش معناها physically؟ شو معناها physically؟ ايش معناها هاي؟ ايش t؟ sampling time. اذا ايش sampling time لازم تكون؟ اقل، يعني ما بصير انه تكون اكبر من 0.55. طب بصير تكون negative؟ لا. لا، هذا هو احنا فاهمينه، بس بيجي من وين؟ من الشرط الثاني، لما z p تكون اقل من واحد، فبصير عندي برجع مرة ثانية 3 e to the minus 2 t minus 2، احنا حطيناها اكبر من ناقص واحد، تكون اقل من واحد، الشرط الثاني اللي هو معطيني ال zero هنا. 3 e to the minus 2 t بدها تكون اقل من 3، e to the minus 2 t بدها تكون اقل من 1. قديش ln الواحد؟ zero، مش هيك؟ فبصير عندي minus 2 t اقل من zero، اذا 2 t شو بدها تكون؟ اكبر من zero، اذا t بدها تكون اكبر من zero. اذا الجواب النهائي t، وهي بنحسب عليها، بروح لك عليها علامات بدك تعملها. ماشي؟ انا فاهم انك عارفها بس بدك تعملها. ف t شو بتصير؟ لانه مش كل الحالات بتكون trivial، وممكن الحالات كلها ما تكونش trivial، الاصح انك تعملها بشكل كامل وتكملها. اذا ال sampling time احنا فاهمين لازم اكبر من zero، بس ال critical هي 0.55، ما بصير يكون ال sampling time تبعي اطول من 0.55.